السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم حسين من قناة ملوك الالعاب، وياكم بالحلقة السادسة من لعبة تصليح سيارات. طبعا اخر مرة اشترينا هاي السيارة، ف هسه خلينا نصلح الخدوش اللي بيها. خلينا نصبغها اسود. اوكي، هسه خلينا نروح على الانجن. طبعا شباب ليش سويت مقدمة شوي سريعة؟ احسن من ما نظل مطول والفيديو يصير كلش. اوكي، انا ليش قبل اجيت ردت افتح؟ اوكي، بس الاكزوز والمال بنزين، او لا الطبق هذا، والباقي من هناك يم الانجن. فهذا وهذا خل اشتريهم. اولا تعال هنا اخذ هذا، وبعدين تعال هنا واخذ هذا. هذا ان شاء الله اشتريت نفسه، الحمد لله اشتريت نفس النوعية. طبعا شباب حلقة ماينكرافت ان شاء الله باكر، اذا باكر خلصتها، يعني خلصت اللي قاعد اسويه، اصور لكم باكر. اذا ما خلصته بعد اعذروني، يعني باكر ما يصير حلقة اذا ما خلصته. فهسه اوكي، افتح هاي زين، هذا زين. افتح، او انا ليش جيت هنا قبل؟ لازم اجي هنا. يلا خلي هذاك الاكسوز مفتوح، هاي ما يحتاج افتحها. خل افتح الرادياتر حتى لا يصير بالوجه ويغطي علي. فخلنا نشوف هاي، خلنا نشوف اللي جواها. يعني بس هذا اللي خربانات من شو اسمه. ما اعرف صراحة. خل افتح هذا. فخل نبعد المحرك، ما له علاقة فيه. يب، هنا بس هذا. هاي هو. هسه خلنا نشوف شنو اللي احتاجه. باتري، وهاي مال البريك، والاكزوز، وراديتر. اوكي، تعال هنا. اول شي البريك، اريد هاي وحدة. النوب، تعال هنا اريد هذا. لا مو هذا ما يحتاج. وانجن، بالانجن الباتري، والراديتر هم بالانجن. هذا الراديتر. خلينا نشوف شنو اللي اشتريناه. اوكي اشتريت اللي احتاجهن.
هسه تصير للأشياء يعني اللي ما أحتاجها حاليا. هسه تعال هنا شد هاي وبعدين أشد الباقي. هسه هنا عدنا هذا وعدنا مال السلف. لا ايه اوكي، هذا بيا تولز بالتولز الخامس. وش بعد وقت عليه القبض ما بدي شي. اكو شي بعد بالانجن يعني بس ما تدهن. ماكو اشياء وايد. ف صراحة ما ادري، يمكن اخذ سيارة ثانية. عندي الفيول فلتر مال البنزين، مال هاي البلكات هاي وهاي، والقاعدة مال الدهن والسلف. اوكي تعال هنا. شنو عنده؟ فيول فلتر. عندي هاي وهاي وهاي الدبة. السلف مو هنا. يب السلف على ما اعتقد بالجير بوكس. يب هذا خلينا نشوف. اوكي اوكي، سيل لي اشياء اللي ما احتاجها. هسه تعال هنا وحول على اولا افتح هذا او شد هذا، مو افتحها. وهسه تعال على الفيول فلتر. بعد الاكزوز شده. اوكي بعد شنو؟ شد هاي. شد هذا. يمكن خلصنا الاشياء، بس هسه نشد وخلصنا السيارة يمكن، فما اعرف صراحة. ما ادري اذا بس ذن او لا. هسه انا راح اشد هذن الكبار اللي هن الراديتر والباتري. ماكو بعد شي. هسه بيعها. خلينا نشوف الاشياء اللي بيها. كل شي دام. يب
بيع السيارة طبعا من هذا يابا. خلي نشوف ناخذ لنا سيارة يعني ثانية او لا. خلينا نشوف هذا. طبعا هاي السيارة تكون سهلة. اوكي هاي شفتها. لا بس هاي ما اقدر افتح. هلا اشتري التولز الجديدة اللي هي الرابعة بس ب100 بعدنا ما هسه. هنا اوكي اوكي. هذني امهات ال35% حلوات. خلينا نقول بسم الله. رح تحكي انه ان شاء الله ما تطلع لنا هاي ام 28 وطلعت. هسه هاي تظل الحلقة الجاية. يب للحلقة الجاية ونصلحها. فلهنا نقول وصلنا لنهاية الحلقة. لا تنسونا باللايك والاشتراك وبس. مع السلامة.